إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم AOB كندا بالدارجة، ومرحبا بكم في قناة أخرى بالفرنسية AOB إيميغراسيون كندا، اللي إن شاء الله الأسبوع الجاي غنبداو نحطو فيها تاهي دي كابسول أون لونغ فرونسيز. ومرحبا بكم في القناة الأخرى اللي هي AOB إيديوكاسيون خاصة باللوجيسيال كونطابل كوميرسيال إكسيتيرا اللي كيستعملوا في المغرب وفي كندا. كثر الحديث كثيرا أخي الأيام الأخيرة حول نية الكثير من الطلبة أن يذهبوا ويدرسوا في مقاطعات أخرى إلا هاد المقاطعة ديال الكباك اللي كل نهار كيخرجوا بلان جديد، وبزاف ديال الطلبة كيسولوا الله يخليك اش من هما المدارس او المقاطعات اللي يمكن الانسان يمشي ويدير فيها لا ريزيدونس بيرمانونت بلا مشاكل. انا شخصيا خلال المعرفه ديالي الميدانيه والمعارفيه ديال الناس لقيت على ان مقاطعه ديال نوفو برونسويك هي واحد المقاطعه اللي بزاف د الحوايج فيهم ساهلين. ليميغراسيون لا ريزيدونس بيرمانونت ديال الطلبه ولا ريزيدونس بيرمانونت ديال ترافايور ايترونجي، وكذلك اللي باغي يمشي يدير استثمار تما مسهلين بزاف. اوكي، اذا اليوم غادي نهضر لكم على نوفو برونسويك، على البرنامج ديال الهجره ديال نوفو برونسويك اللي كيتسمى بروغرام بيلوت اون ماتيير ديميغراسيون او كندا اتلانتيك. كندا اتلانتيك فايت لي درت فيديو على القضيه هذه، فيها 4 ديال لي بروفانس اللي سناو اكور مع سميتها غوفرنمون دي كندا كون كوا انهم حتى هما يديروا بروغرامات ديالهم هما. لو بروغرام ديال سميتها ديال نوفو ديال كندا اتلانتيك قلت لكم فيه 4 ديال لي بروفانس. كاينه نوفيل ايكوس، فوق منها كاينه نوفو برونسويك، كاينه لاس ديالها ليل برانس إدوارد، واخيرا الفوق كاينه تيرنوف الى برادور. هاد البروغرام كيدخل في اطار ما يسمى بلي بروغرام دي كونديدا دي بروفانس، يعني اي بروفانس كدير هي البروغرام ديالها هي الى جانب انها تاهي مخشيه في لونطري اكسبريس. دونك لي بروفانس ديال ليميغراسيون تاع لي بروفانس يا اما كيجي عن طريق الدخول السريع كتختار لي بروفانس، يا اما مباشره كتدفع لا بروفانس وهما كيعطيوك سيرتيفيكا دو ديزينياسيون يعني تقبلتي وانت كتدفع مباشره، ماشي اونطري اكسبريس، مباشره كتدفع ليميغراسيون لي ار سي سي ايميغراسيون ريفيجيي اي سيتوانيتي كنديه، وزاره الهجره الفيدراليه وهي اللي كتعطيك الاقامه الدائمه. بالنسبه لنوفو برونسويك اشنو هما لي بروغرام اللي عندها؟ البروغرام اللي عندها كاين بروغرام ديال الطلبه اللي قراو هنا، بروغرام ديال ترافايور كاليفي، اوتمون كاليفي، ترافايور ديال لي كاليفي انترميديير، وعندها سميتها بروغرام فولي ديال اونتربرونيال الانسان كيبغي يدير الاستثمار هنايا، وكاين اخيرا فولي اكسبريس او الدخول السريع. اليوم غادي ندوي على الطلبه لان موضوع الساعه الان. بزاف كتبوا لي بعد ما كيقول لك ودي هاش كنعرفوا على البرنامج ديال لا ريزونس بيرمانونس ديال الطلبه. لقيت الاكثريه المعلومات خاطئه، يا اما سمعوها من جهه مع معلومات غير غير صائبه، او بقاو كيبحثوا ربما ما فهموش الى اخره. دائما وصيه كنقول لكم دائما في الابحاث ديالكم او البحث المعلومه او في الدراسه في مجال ديال الكونسلطاسيون الميغراسيون مثلا، خاصكم دائما ترجعوا المصدر. حنا دائما كيقولنا بما انكم تكونوا دي فيتور كونسلطور خاصكم ترجعوا دائما لي سورس اوفيسيال اللي هما لا لوا سور ليميغراسيون، ريغلومون سور ليميغراسيون او نيفو فيدرال، نرجعوا لي زانستركسيون مينيستيريال، لي بولتان لي غازيتي لي بولتان اوفيسيال. بالنسبه لكيبيك لا لوا سور ليميغراسيون او كيبيك، لو ريغلومون سور ليميغراسيون كيبيك، لا شارت الى اخره. هادو كلهم خصنا نرجعوا ليهم. الا عندك شي معلومات تمشي ليها وتراجعها. باش ما نطولش عليكم نشوف معكم
اشنا هما الشروط المطلوبه في الطالب الا خدا الدبلوم ديالو؟ شنو هما الشروط ديالو باش يمكن ليه يطلب الاقامه الدائمه في كندا؟ اول حاجه، وهادشي كامل راني فايت قلتو، غير دابا كنحاول ندير سميتها التذكير. خاصك تكون عشتي 16 شهر خلال سنتين، donc avoir vécu 16 mois durant les 2 années précédentes. la demande ديالك نتايا. الحاجه الثانيه انك تكون قريتي ان ديبلوم بوست سكوندير. بوست سكوندير معناه ثانوي او جامعي، المده ديالو على الاقل باش تنجح وهي عامين. يعني نقدر نقرا عامين وخصني نكون نجحت فيه، ماشي غادي نقرا 4 سنين ونقول ملي غادوز عامين غادي ندفع، لا. خاصك avoir réussi un programme لي مينيموم لا دوري ديالو تكون عامين. الثالثه وهي لا لونغ سميتها كومبيتونس لينغويستيك كيطلبوها. اوكي، كيطلبوا سميتها كومبيتونس لينغويستيك. الفرنسيه خصك دير تي اف ولا تي سي اف كندا، ولا تي سي اف كندا. وفي لونغلي ال تي اس ولا لوتر بروغرام اللي هو سي او ال بي اي بي اللي هو كنديان انجلش لانجويج بروفينشي اند اندكس بروغرام، ولا ال تي اس اللي هي انترناشونال انجلش لانجويج تيستين سيستم. الحاجه اللي خصها تكون فيك هو انك تعطي واحد الدليل على ان عندك فلوس باش غتعيش لي بروميي موا ديالك. الا كنتي بوحدك تكون عندك 3167، كنتو بجوج 3943، كنتو ثلاثة 4847 دولار، كنتو 4 5885 دولار، كنتو 5 6675 دولار، كنتو 6 7528 دولار، كنتو 7 فما فوق 8587 دولار. هادو سكون ابل لي بروف دو فون باش تعيش. الحاجه نشوف معكم جميعا في لو سيت ديال ليميغراسيون هاد الشروط هادو اللي قلنا، ومن بعد ان شاء الله غندير لكم واحد الفيديو على الكوليج اللي معروف اللي كلشي باغي يمشي ليه، اللي هو لو كوليج كوميونيتير دي نوفو برونسويك اللي معروف مزيان، حتى لي فخي سكولاريتي ديالو مزيان، فيكس ديري مونطون فيكس. الا غتقرا مثلا عام 8000 دولار هي اللي كاينه بالنسبه للستوديون اترونجي، الطلبه الاجانب اللي اما ولاد كندا كيقصوا غير 3341 دولار على ما اظن. بيان سور غادي تزيد لي فخي ديال اش كيعيطوا لها الريجيم داسيغونس، واحد الكوتيزاسيون ديال الطلبه، سميتها بحوايج اخرين غادي نشوفوا معكم بالديتاي وبلي بروغرام عما قد. دابا اجي نوريكم من السيت اوفيسيال هادشي اللي قلت لكم، باش الا الخور بدا كيخربق عليكم شي واحد شي حاجه غتكونوا على بينه. يلا سيدي على بركه الله. دونك كيف قلت لكم غادي نشوفوا دابا مباشره مع شنو كيقول موقع رسمي ديال وزاره الهجره على الطالب الاجنبي الى جا لنوفو برونسويك وخدا الدبلوم ديالو مينيموم قرا فيه عامين وجلس هنايا 16 شهر وعنده نيفو في لا لونغ مزيان، عنده لي فون نيسيسير. شوفوا على بركة الله نمشيو سيدي ارنب ندخلو. هذا هو الاول، ها هما كيف تشوفوا هذا ديال ليميغراسيون، البروغرام ديال بيلوت بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك. غادي سي كيقول بان بروغرام بيلوت ديميغراسيون كندا اتلانتيك فيه 3 ديال لي بروغرام اللي كلموا قبيله اللي هما لي ترافايور اوتمون كاليفي، يعني جون زيرو او كاتيجوري او كومبيتون نيفو دو كومبيتونس بي، واللي هما كاليفي انترميديير اللي هما البي. سي دي حيدوها البروغرام دي ديبلوم زيترونجي ديبلوم زيترونجي هو اللي غندوي عليه دابا. ها نتوما كيقول لكم si vous avez vécu étudié dans l'une des provinces
de l'Atlantique اللي هما قلنا 4: Nouvelle-Écosse, Nouveau-Brunswick, île Prince-Édouard, Terre-Neuve et Labrador. Il est possible que vous puissiez présenter une demande au titre du programme des diplômes étrangers du Canada Atlantique. يعني إلا عشتي في هاد واحد في هاد 4 هادو كيمكنلك تقدم على البرنامج ديال كندا أتلانتيك. كيقول لك أسيدي pour présenter une demande au titre du programme des diplômés étrangers du Canada Atlantique vous devez خاصك تعرف 3 حوايج. أول حاجة دير واش مقبول، ثاني حاجة obtenir une offre d'emploi, soumettre une demande. هادو كيجمع هاد 3 هادو اللي هنا. soumettre une demande فيهم 3. obtenir une offre d'emploi تكون عنده عرض عمل أو عقد عمل. بون بالنسبة للطالب هو أنه خصو يكون هي كتشوفوها كتبت لكم صورة 16 شهر تكون عشتي هنايا في العامين اللي كتسبق لا دات ديال اللي غتحط فيها الطالب. لي زيكزيجونس اون ماتيير ديتود غنخليكم الوليان تمشيو تقراوهم باش منطولش عليكم. ديتود كيف قلت لكم خص تكون قريتي بوست سكوندير، غنكليكو عليها باش تشوفوها. هي تكون عندك ديبلوم ولا سيرتيفيكا ولا اي تيتر دو كومبيتونس اللي خديتيه بعد على الاقل 2 عام ديال القرايه، شفتوها او موان 2 ans d'études بوست سكوندير كتسمى دي انسينمون ديزيني، وتكون قريتي طون بلان في القرايه ديالك. لي زيتود ديالك vos études dans cet établissement ne sont terminées au cours des 28 mois précédant la réception de votre demande de résidence permanente. C'est normal. Vous avez vécu dans une province de l'Atlantique 16 mois au cours des 2 années précédant l'obtention de votre grade, diplôme ou test de compétences. Vous aviez le visa, bien sûr, ou le permis requis pour travailler ou étudier ou vous former au Canada. شكون هما اللي كيبغيو يتقابلوا هنايا؟ هما دوك اللي قراو دي كور فرونسي، الا كان لاصق القرايه ديالهم في غير الكور فرونسي ولا لا لونغ ولا قراءه ديستونس، ولا شي واحد اللي جاي يقرا هنايا افيك اون بورس من البلاد ديالو او اون بارتنير من البلاد ديالو مع كندا، ولكن كاينه اون كلوز كتقول لي تقرا القرايه ترجع هذا ماهوش في الحق يدير القضيه طبعا. اوكي دونك هادو هما الشروط اللي مطلوبه في الطالب الاجنبي الى تخرج. كيبقى على انه خاصو يدخل السيت ديال ليميغراسيون. هما عندهم وزاره اللي كتكتب ليميغراسيون خاصه بالميغراسيون، ما سميتش ليميغراسيون، سميتها مينيستير ايدوكاسيون بوست سكوندير دو لا فورماسيون اي دو ترافاي. دونك خاصه تو سكي ايدوكاسيون بوست سكوندير و لا فورماسيون او لومبلوا، لا فورماسيون اي لو ترافاي. كتكتب لهم كتعمر هادشي كامل. غنشوفو ملي غنهضر على لو بروغرام سميتها كيفاش تدفع الطلب ديالك، غادي نهضر عليها ملي غنهضر على لي ترافايور كاليفيي، لانه نفس لو سيت اللي كيحطو فيه اون لين. وزالي كريي ان بروفيل معاهم، كتجمع لي دوسي ديالك كاملين بما فيهم ليفالواسيون و لي ديبلوم و سميتها ماشي ليفالواسيون، لي ديبلوم ديالك و لي بروف دو فون الى اخره. وكتسنى الا جبتيهم البروفيل ديالك فراهم كيقبلوك. ملي كيقبلوك ساعات كتكتب مباشره ماشي كتمشي على الدخول السريع، مباشره كتكتب وزاره الهجره ديال كندا اللي كاينه المكتب ديالهم اللي كيتخذ هاد الدوسي، كاين في سيدني حداهم نيت بروفانس ديال نوفيل ايكوس. سي لو سونتر ديال تريتمون دي دوموند ديال بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك. ساعه ملي كيجاوبوك كتجمع ورقات ديالك لي فورمولير ديال لا ريزون بيرمانونس وكتاخذها. دونك نتمنى هذا الفيديو انا ما هضرتش بالديتاي باش ما نطولش عليكم بزاف. دونك عطيتكم لا ماتيير، غنخلي لكم في صندوق الوصف بزاف ديال لي ليان اللي غينفعوكم. كيهضروا على الكولاج كومينوتير ديال نوفو برونسويك، اشنو كيقراو، لي كومبيس اللي فيهم، لي ماتيير، لي بروغرام. غنعطيكم كذلك باش تعرفوا على شنو هي نوفو برونسويك، واحد ليان اخر باش تعرفوا لي زيفينمون حيت راه كيخرجوا ليترونجي باش كيقلبوا على الخدامه اللي يجيو هنايا. غندير فيها حتى ندير واحد الحلقه خاصه لي سميتها ليميغراسيون ديال ترافايور كاليفي.
دونك غنحط لكم بزاف ديال لي ليان، قلبوا عليهم وبحثوا وسولوا، وما يكون غير خير ان شاء الله. شكرا على المشاهده، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.